بص يا صاحبي، انا جاي اقول لك النهارده لو عندك مشوار بكره هتجيله، لو عندك ميعاد الغيه، بكره المتعه، بكره الاثاره، بكره بدايه الدوري المصري. يعني لو انعرض عليا الدوري الانجليزي ما يلزمنيش، دوري الابطال في الزباله، بكره الدوري المصري الممتاز. فخش عليا كده، وزي ما قلت لك تعالى النهارده هقول لك اخبار مهمه لازم تعرفها هتفيدك الفتره الجايه. بس قبل ما ابدا وزي ما عودتك تعمل لايك واشتراك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ماتشات الدوري المصري خلاص بدات، تنسى الدوري الانجليزي وتنسى الدوري الاسباني وتركز في اللي هيحصل في الدوري المصري. بص انا عايز اديلك اخبار النهارده ان نادي الزمالك نادينا الحبيب بعد ما خسر من ارتا سولار بنتيجه مزريه 2-0. طبعا نتيجه صعبه على نادي الزمالك، هتقول 2-0 صعبه، اقول لك من فريق زي ده نتيجه صعبه بعد ما خسر من الفريق الجيبوتي. النهارده طالع بيقول لك انا عايز ان انا يبقى عندي 50,000 متفرج في العوده. رساله للعيبه، اقسم لك بالله لو انت سمعت الفيديو اللي فات ان انت خسرت من فريق مش مصنف، فريق لا يفقه شيء عن كره القدم، وطالع النهارده زعلان بتقول انا عايز 50,000 متفرج. انا معاك ان ده حقك وهيعمل لك اللي انت عايزه، بس اللعيبه عندها ان 50,000 متفرج يجوا هيسكتوا؟ هيسقفوا لكم؟ هتبقى قد الضغط الجماهيري ان انت مش عارف تلعب اصلا وما عندكش جماهيري. النهارده مع الضغط الجماهيري هتعرف تلعب؟ كابتن محمد صبحي الغلطه بتاعت الماتش اللي فات بتاعت ارتا سولار، كابتن رؤى اللي مش موجوده، كابتن حاتم سكر، هتعرف تلعب تحت ضغط الجماهيري؟ بكره نشوف وهنعرف ان كان كلامكم صح ولا غلط. نادي الزمالك هيبقى عنده فرصه ان الحضور الجماهيري يقدر يفوق اللعيبه في اول موسم. والله ان لو راجل كب وماسك الميكروفون لا يسمعكم كلام تاني ما تقدروش عليه. الخبر التاني معايا النادي الاهلي بعد اللي حصل في السوبر وهزيمته قدام نادي اتحاد العاصمه الجزائري، النهارده قال لك في اصابه لامام عاشور. الاصابه بيقول لك هي كدمه لكن لسه ما تحددش مدى الاصابه، لسه يعملوا بكره اشعه على قدم اللاعب عشان يعرفوا مدى الاصابه وعلى اثرها هل هيغيب على اللقاء المصري في افتتاحيه الدوري. بالمناسبه الاهلي من 16 سنه لن يتقابل مع الاهلي يعني مع المصري في افتتاحيه الدوري. الاهلي عنده ماتش صعب قدام المصري البورسعيدي. الخبر الثالث معايا النهارده حركه كويسه من الاستاذ ممدوح عباس. هتقول لي مش ده اللي كنت بتغلط فيه اوقات كتير؟ هقول لك ايوه يا سيدي، لكن النهارده وزي ما قلت لك في الحلقه اللي فاتت الحاجه الصح هطلع اقول لك عليها صح. الراجل النهارده عمل حركه تحسب له كبيره جدا، ان هو سدد لزيزو كل المبالغ المتاخره عند نادي الزمالك، وقال لك كمان ان الفلوس دي مش قرض نادي الزمالك او مش سلفه لنادي الزمالك واخدها زي اي مسمى عايز تقوله قوله، لكن الراجل دفعها من جيبه الشخصي لزيزو، ودي موقف يحسب عليه. وزي ما قلت لك قبل كده في حلقات سابقه بس انت ما بتتابعنيش، لو دخلت اتفرجت هقول لك في ناس عايزه تساعد نادي الزمالك لكن مش عايزه تظهر عشان الراجل مستشار مرتضى منصور المعزول قضائيا بحكم المحكمه هو اللي منع الناس دي وكان مسيطر سيطره كليا على نادي الزمالك. فان شاء الله نادي الزمالك يرجع زي ما قلت لك مع قائمه الاستاذ حسين نبيب والاستاذ احمد سليمان والاستاذ هشام ناصر. القائمه ديت لو نجحت باكملها هتشوف تغير كلي المفروض يعني في نادي الزمالك. وبمناسبه ماتش الاهلي واتحاد العاصمه الجزائري، كابتن محمد فاروق طلع وقال لك ان حصلت مشاده بين امام عاشور ومحمد الشناوي، وقال لك على اثرها ان كابتن محمد الشناوي اعترض على رد امام عاشور عليه واشتكاه لخالد بيبو. هل الكلام ده صح ولا غلط؟ بس ما طلعش اخبار زي ديت ممكن تكون مش مؤكده بس مش عايزك تصدقها. حتى لو الكلام ده حصل هيبقى في صراع داخلي ومشكله كبيره للاهلي في ظل وجود امام عاشور. الرهان الاهلي او الرهان اللي كان طالع في صفقه امام عاشور ان الاهلي هيعرف يحدد مهمات امام عاشور او الاهلي هيعرف يحجم امام عاشور عشان ما يطلعش يتكلم ويعمل مشاكل. ادي بدايه المشكله لو الكلام طلع صح، ادي بدايه المشكله. اقول لك على حاجه، سيبك من الشعارات الفتره الجايه، يعني ما تصدقش ده واحد لابس فانلة ويبوس الفانلة، اصل ما زينه الكلام ده كله. فالطبيعي الفتره الجايه ان انت تشوف افعال مش اقوال. يعني ايه؟ انت دلوقتي لما تشوف الاهلي غلط امام عاشور اعرف ان في مشكله، فاهمني؟ بس محمد فاروق ما يطلعش يقول الخبر وهو عارف الخبر ده غلط، سواء الكلام ده صح سواء الكلام ده غلط. امام عاشور لسه في بداياته، واي لاعب منتقل من الزمالك للاهلي لو الاهلي الزمالك وانا زملكاوي هقول لك هيطلعوا عليه اشاعات سواء الكلام ده حصل او ما حصلش. فالفتره الجايه هقول لك ايه اللي هيحصل او الكلام ده حصل ولا لا. هنا انا وصلت لنهايه حلقتنا. لو عجبتك الحلقه ولو اول مره تشوفني ودي حاجه غريبه جدا هزعل لو اول مره تشوفني، ما تنساش تعمل لايك واشتراك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. كلام معاكم الأونز على قهوة الزملكاويه. سلام.